الجمعيات في برشا ممثلين من الشارع في عروض 4 طردوها مع الاتجار وكشفوها. وانت تخدم مسرحية وانت ما عاد نمشي معاك حتى قال لي راه ممثل يخدم هنا، ممثل يخدم غادي، يقول لك انا رئيس جمعية. شوف، بكل صراحه، ما عادش يهمه في الممثل هذا، يهمه في قداش باش يعطي الممثل هذا، يعطيه 10,000 ويجيبه من القرض ويهزوا وقته نص خبزه شيحه ودبوزه ما يشري هو من عنده. حتى نظم القطاع، اعمل راس واعمل جامع واعمل اتحاد وجيب الوزارة صوت خدامه يتعاطفوا بعضهم ونجيو نشكيو الاتحاد العام التونسي للشغل. نحن زوج ممثلين يتعاطفوا مع بعضهم يمشيوا لإدارة المسرح، اللي هي الخصم والحكم، اللي هي تعطيك تسلفك وتلعب معك انت كممثل هذا كجامعة تسلفك وتلعب معك، كجمعية تسلفك فلوس وتلعب معك. إذا مشيت معاه في الخط كممثل هذا، كجمعية هذه وكجامعة، راهي تسترقى منها الدعم الكل. وانا نعرف نجيب جنة تقول لي نعملوا راس، نمشي معك نعملوا راس، لكن هات نظم لي القطاع، على خاطر اليوم وبكل صراحة ننزل انا المستبد نوريك قداش من ممثل متواكل على قطاع مسرحي. يقول لك انا ممثل مسرحي اما متواكل، التوكل على ما كان جينا نحن كل جمعية فيها رقيب يعني يراقب شكون الشخص هذا اللي طالع على الركح، منين هب وتب يطلع على الركح ويعمل مسرحية وربع وبعد يبدا يناقش فيك ويقول لك ايش قاعد تعمل؟ ينظر. يعمل مسرحية وما هيش مسرحية تتنساها اليوم غدوه كي تخرج من غاديك تنساها. مسرح الهواية راهي بالحق راهي اشكالية، راهي معاناه كبيرة وبرشا ملفات لا الجامعة تنجم تجبد، لا الاتحاد، لا النقابه، لا. ان شاء الله الناس هوني مانيش في عركة مع الاحتراف ولا مانيش في صراع شكون باش يفوز بالجائزة ولا من سيربح المليون ولا الحكاية هذه. انا قناعتي الخاصه، الانسان باش يتبدل او قطاع معين باش يتبدل ثم مراحل للتغيير. اهم مرحلة يظهر لي هي انه donc احنا موجودين واحنا اللي نحبوا نبدلوا الناس، نحكيو على رواحنا تغيير. وقت اللي نتصور، وقت اللي احنا نوصل لمستوى معين نتاع خدمة نتاع تفكير نتاع رؤية للمسرح، للفن en général، وللممثل والمخرج وال technicien et tout ça، بالصفة عليه الاخر مهما كان احتراف، اعلام، صحافه، je sais pas، بالصفة عليه باش نخرجوا رواحنا عليه. انا بصراحة شفت اعمال هاوية في مهرجانات، فما مهرجان علي بن عياد. لا، فما الجهوي والوطني. انا شفت اعمال كنت ميت برشا خاطر كنت نشارك فيهم، معناتها شفت اعمال بصراحة ما تقولش هذايا عمل فني، معناها عيب وقت يطلعوا sur scène les habitués نتاع المسرح ما فماش وممثلين معناها معروفين في الميدان معناها ويطلع. مثلا انا شفت ليلى والذئب في المهرجان، ليلى والذئب باللباس نتاع ليلى والذئب والفازات معناها، ومش pour enfants، pour adultes. معناها فما مستوى بصراحه، معناتها ما بدناش مفروض، فما مستوى اقل من المتوسط في المسرح الهاوي. فما معناتها في الجانب الاخر فما شفت اعمال مهمة جدا. دقيقة، نذكر حكاية عايشة مسرح الهواية ودور الشباب. كنا تقريبا اقل واحد فينا، اقل واحد راهو عنده 5 6 سنين مسرح، معناها المشاكل كلها عرفوها. زايد باش نحكيو هذا وكيف بيه وكيف الراس. لا، احنا باش نحكوا علاش تنمية. يا ياسين، خلينا يا ياسين، عايش خويا ياسين، لحظة هو باش نرجعوا لها الحكاية. الجامعة موجودة ومعترفة بها الوزارة. زايد معناها واحد باش يمشي يزاحم كيف واحد حال عطار والاخر جايب جنبه وعمل عطار، مش هذيك المشكلة. احنا نحبوا نخدموا نهزوا الحملة مع الجامعة، رانا مستعرفين بالجامعة. نحبوا نهزوا الحملة مع الجامعة، الجامعة ما تنجمش تعمل كل شيء، ما تنجمش الجامعة مثلا تمشي للسجون بتاع تونس كانوا وتدق الباب تقول له انا عندي 20 جمعية وعندي 20 عمل، ايش قول لك ان توزعهم لي؟ ما تنجمش الجامعة، مثلا الجامعة ما تنجمش تمشي تدق الباب على البلديات تقول لهم بالله لو عندي جمعية في ريال وجمعية في تونس وجمعية في قابس، ما عندهمش مقرات. نحبوا نهزوا الحمل، خلي الجامعة تخدم مع وزارة الثقافة واحنا كراسه نخدموا البر. لا لازم نشدوا في الجامعة، نشدوا في الجامعة، يخليها الجامعة، مانيش ضد الجامعة. بعض برشا عباد يقولوا لا انتم جايين تحبوا تكسروا الجامعة. مش فهمني، هذوما تجيبهم من الشارع وتحط، فهمني، ونعرف برشا جمعيات هكا، وساعات تلقاهم معناتها على الوراق وما فماش، غير موجودين، فهمني. التكوين معناتها التكوين الاداري بالنسبة لكل جمعية هذايا مفقود. نجيو للتكوين الممثل، فهمني، تنجم تجيب معناتها metteur en scène ونص الله اعلم مين ينجم يكون، فهمني، نجم حتى واحد يخلص وحده ويقول هذا نص مسرحي، فهمني، وتجيب des acteurs باش يخدموا معاك، سواء معناتها متكونين ولا غير متكونين. هذه مشكلة كبيرة، مشكلة كبيرة، لانه في اغلبية الاعمال، وسامحوني في الكلمة، اغلبية الاعمال معناتها تشوفهم فما اعمال في الحق رديئة ورديئه ورديئه جدا، رديئة جدا، فاهمني، وقيد على المسرح الهاوي، قيد على المسرح الهاوي، فاهمني، ومن بعد ذلك تحسب على المسرح. شنو الحلول؟ سامحني، الحلول شنو؟ التعبير يعني التأثير الإداري، أنه ما فماش، راهو فما رؤساء جمعيات، فاهمني، سمسارة فن، ما عندهم حتى علاقة بالسياسة، ما عندهم حتى علاقة، سمسارة مسرح، سمسار، أنا نجي نسمسر فلان خويا أنت تخدم عندي ب 10000 فرنك، ما يهمنيش فيك شنو هي تعمل، تطلع إن شاء الله حتى تتكربس في السين، ما يهمنيش من فوق، فاهمني، وقايد على المسرح. مازال مش هذا الموضوع، مش هذا الموضوع، فاهمني، لأنه التكوين الإداري خاصة في الجمعيات، تكوين الممثل، تكوين الممثل من أهم مشكل هو تكوين الممثل. ستاجات ما فهمناش.